بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله لا تبديل لكلمات الله वलियों की ज़ियारत भी करें और इन आयात की मुताबिकत को समझिए कि एक तो वली की शान में बयान करो, अल्लाह शान बयान कर रहा है। जितनी तवज्जो रखेंगे आपको लुत्फ आएगा। لا تبديل لكلمات الله لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله.
ذلك هو الفوز العظيم.